الجيش والقى سلح والقى سلح، وحتى الدولة ما تدخل، الدولة حتى الدولة ما تدخل فينا. رانا بجيشنا وبشعبنا ورانا شادين في بعضنا، كل جزائري رانا بحر، كلنا شادين في ايدينا، ما كان حتى واحد يتدخل فينا. سمعت؟ وما ماشي قال سلح ولا ما ماشي، راه حي وراه حي جيشنا، هو جيشنا هو قال سلح. انا بنقدر من مدن كنا نقول قبل مدن وين راه جاي كل جيشنا والرئاسه تاعنا كل شدوا لنا الدولة تاعنا، حتى واحد ما يقربنا، حتى واحد ما يدور بينا، نتكاتلوا في بعضنا، ندابزوا في ديارنا، نتكاتلوا كي نخرجوا لبرا نشدوا في بعضنا، كلنا سلام وكل جزائريين، حتى واحد ما يدخل فينا، الدولة ما تدخلش فينا. سمعت؟ ونشكروا الصحافة نتاع النهار، ونشكروا كاع اللي صور واللي جا واللي وقف واللي بكى كاع واللي عزى كاع، نشكركم. وهذه دولتنا الحمد لله، وشدوا في بعضاكم، شدوا في بعضاكم الشعب، ما تسلمتوش، ترى كاين الخونة، كاين اعدونا الداخل وفي الخارج. انا نقول.